كنفتخر لي بهذا السيد. بارك الله فيك. بارك الله فيك. الرجله ولا الاخوه. كنت كنتخيل داك الشيء يكون احسن. هذه باب سيدي عبد الوهاب اللي كانوا يعرضوا فيها الرؤوس هنا، من يعدموا الرؤوس كيدير رجلو على الحيطه. اخوان، السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا كنتواجد الان امام حمام بن قاشور. دابا تحممت، راني غادي نقول لواحد، اسمح لي، نحاول دابا نشوف شي قهوة نفطر بها. المهم الاخوان، اش غادي نقول لكم؟ انا سمعت بزاف على حمام بن قاشور، يعني السبا اللي داروه جديد و la piscine. يبان لي انا من دخلت له دابا تحممت فيه، خلصت فيه 150 درهم، ولكن ال service ما عجبنيش. ال service ناقص بزاف، الحمام ماشي نقي، فيه الصدا بزاف، الوسخ، التعامل ما عجبنيش. la piscine عندك مخلطه، ولكن la piscine مخلطه، ولكن البيت تكون فيها بوحدك. ساعة من دخلت دخلوني مع واحد اخر. ممكن قلت لكم الاخوان، التعامل ما عجبنيش كاع بزاف. يلا حبابنا، السلام عليكم، تبارك الله عليكم. كنت كنتخيل داكشي يكون احسن. نشكروا لي حمام بن قاشور بزاف. كنت مصور تكون شي حاجة مزيانه. دوك الناس اللي خدامين تما غير الله يحسن عونهم وصافي، ما كنلومهمش، ولكن ال service ناقص. يعني كمدينة وجدة و150 درهم حمام سبا. هم الاخوان، هذه هي التجربة ديالي مع حمام بن قاشور اليوم. دابا راني كنتوجه انا في كافي اوريغا، ماشي اشهار ولا شي حاجه، ولكن غادي نقول لكم الاخوان، يعني ال service في المستوى، الماكلة بنينه بزاف، وما عندي ما نقول انا صراحه. تبارك الله عليهم، الله يوفقهم. شهادة خالصة من عندي، يعني داك الشيء زوين بزاف، حتى le serveur ظريف بزاف، وحتى لدابا الامور غادية مزيانه. المهم الاخوان، دابا راني كنفطر ونتلاقاو ان شاء الله بكم معايا ان شاء الله، وتشوفوا الاجواء اللي كندوزها، وهذا الشيء اللي كاين. يلا اخوان، تبارك الله عليكم وشحال طيب. 3 days later. اولا صباح الخير للجميع، صباح سعيد. نحن نتواجد الان بمقهى الباهية، هذه المقهى الجميلة التي أصبحت في حلة جديدة. بطبيعة الحال عندها جوج ديال الأهداف: الهدف ديال أن القهوة، الشاي، العصائر وما يتعلق بالمقهى، كذلك فهي restaurant في آن واحد. مخلصينك ولا ولا دي شهادة حق؟ شهادة حق المقهى يعني. ماشي اشهار الاخوان، هذا حنا شهادة حق وصافي. المقهى مخلصين ما والو. كتجمع فيها مجموعة من الأصدقاء، أصدقاء القدماء، والآن تواجدوا فيها السي أنور لتناول وجبة الفطور. جزاك الله الف خير. البداية ديال الفطور جابوا لنا واحد النوع ديال، ما نقولوش la soupe، ولكن كتسمى الحسوة، شيشة. الحسوه ولات بحال نقولوا ولاو يديروا هنا يبدا بزاف القهاوي. فعلا هذه جديدة. كانت عندنا في وجده، ولكن كما نقولوا في الرباط ولا كما نقولوا في الغرب ولا جا الوجديه كاينه عندهم طنجه، عندهم طنجه كيديروا البيصار ولا هي الحسوه لا. بيصار. بيصار. Exactement. ولكن الحسوه اصبحت كمقدمات ديال الفطور. هذا هو اللي بنينه وسخونه. بنينه وسخونه. البرد، الجو بارد اليوم. هذا الجو بارد، الدنيا راه مغيمه، واش غتشتا الشتا ولا ما غتشتاش ما عرفناش. اذا بسم الله. شهية طيبه. شكرا. 5 minutes later. شكرا سي خالد، تبارك الله عليك. تبقى معنا في الفيديو معليش؟ يا في اليوتيوب؟ مرحبا. شي مشكل؟ مرحبا معاك. شكرا سي خالد، تبارك الله عليك، بارك الله فيك. تهلانا في الوالد اخويا، ندير عليه الشون احسن له اخويا هادشي هذا الله. اش نديرو له؟ ها؟ اش نديرو له؟ دير له تشويكه تشويكه. غادي نديرو له داك ال perruque. تهلانا في الوالد اخويا. نعم. غادي نديرو له داك ال perruque اللي راه يلصق. هذاك اللي راه يلصق. غادي نديرو له شي coupe هي هذيك. بوقصنا الوالد اخويا. هاي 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 هاي. الصحراء لا سنقول. Beau gosse, ها؟ ها؟ Beau gosse. سلام. هذا كلشي غسله ياك؟ شنو؟ تعرف. تليفون الزوجة ديالك اللي غتصوني. السلام عليكم. Oui ماما، السلام، كي داير؟ لاباس؟ بخير الحمد لله. واشنو؟ لا، بلا ما تصدعي راسك، بلا ما تصدعي راسك، بلا. قريش قريش هو حسن. انا ولا لا قاريت. حسن وتبوبس. والله ما نهزها. باش نعاود اختي باش اه ولا زغيدوت. نشوف واحد البيكار. شكون؟ يلا. اختي مروان. صافي، يلا السلام عليكم. هنايا بحال عادي. Ça va. والله الا الحمد لله تعالي، والله ما نويت عليك. ياك؟ هاد المزة اللي درتها والله الا قصدها عجيبة. لا ما درتش من فعل ديال صبرت كدير دابا فيها. جيت على الناظور، الناظور العروي، كون كاري الطوموبيل وكل شيء وكل في امان الله. ايوا راني والله اكذب عليك. دابا انا راه عندي الاخبار ديالي. انت راك تجمع الاخبار. ماشي نجمع الاخبار، انا الاخبار كيجيو عندي حتى الليل. حتى الليل. شي واحد كيقول لك لا جبت، كنقول لهم بعدا. واش كنتواجدوا الان؟ كنتواجدوا في طريق ديال الذهب، الحسابية هادي، طريق سوق الغزل كما كانوا يقولوا. عندنا واحد السخاية، كانت أقدم سخاية هنايا. ايوا الآن هاد المرحلة ديال الذهب، ديال الكسوة. غادي نسوق القدس ياك؟ ديال التدوير اتجاه القدس، طبعا الحال مرور الجزارة والحواتة، خروج الباب سيدي عبد الوهاب. غير مسوس الصوت، انا ماشي الريجيم. شنو هذا ديال الكوير؟ هذا الدرب اللي رحنا فيه غادي يدينا للمسجد الأعظم، المسجد الكبير، تما كان كتستقبل. قول لي برافو. برافو، لا برافو. صباح السلام عليكم. السلام عليكم ولا. مرحبا. Alors نزيد له معلومة اخرى، هذا الجامع من اقدم المساجد في المغرب. المغرب. قديم على الكتبيه تاع مراكش وقديم على صومعة حسان، عنده 1000 سنه، قريب 1000 سنه، 1000 عام. والحمام اللي موراه، الحمام البالي. البالي. كان العلوس حمام سيدي يحيى. سيدي يحيى. تبنى تقريبا في نفس الفتره، كان بكري تما الحمام حتى الفراعنه. وكان الماء يجيه، الحمام الماء يجيه من سيدي يحيى، علاش تما حمام سيدي يحيى. وهذا الجامع غادي نفكرك بواحد البلاصة في وجده ربما تكون تعرفها، محله. محله تاع المحله. ما بنبقاش وراك تدخل لداخل، كان واحد الكريان، الكريان كان في الموتويات. هذاك الكريان علاش ديك الحفرة كاينه تما، راه شفت فيها شي 100 متر. هذاك الكريان كي صرات له هذاك، كانت الحجره كانوا يقلعوها من تماك باش بناو الجامع الكبير. الجامع الكبير. ديك الحجرة باش بناو الجامع الكبير. راه عنده 1000 عام. وجده ما واخداش حقها في هادشي. من اقدم، راني نقول لك اقدم المساجد، لا غير القرويين اللي عندك بناو الادارسه، بصح هذا صافي bientôt 1000 ans. راه كانوا دايرين واحد البلاكه في الحيط ديك العتايق قبالت حتى شتا راه la place ديالها. حلوه. بلاكه تماك الساعة. وكان موراها ثلاث سخاخي معروفة عاوده. Les trois fontaines. كان السكان ديال المنطقة ما عندهمش الماء، pas d'eau potable، ما كانش، donc لا ما يشري. يديو تما الماء. الماء كان يسيل 24 sur 24، يسيل الماء يمشي يهضر يلاه يلاه، والناس كيجيو يسكيو باش تستقي. Les trois fontaines، ديك المدرسة ام البنين اللي كنا على المدرسة ام البنين قرات فيها ما 1935. ايوا. قرات تما. الله يرحمها، الله يرحمها. 35 قرات تما. سي قلعي اتصل بواحد القضية ديال الرضا ديال الوالدة ديالو، كيجيبها في كروسه ويدور بها في الشارع، يحوس بها في رمضان. ديال الخواطر. ومن المناضلين ديالنا ديال خلاص. الاتحاد الاشتراكي معنا، نضلنا جميع، كنا في حزب. والله الحمد لله، الله يفتح عليك. ومن اصدقاء والله عقلت الناس. باقي بلا فوا، وقفت عند جماعة الكبير اللي قال لك هذه، قلت يا رحت نعيط له. معلومات. يا ولدي الله يرضي عليك. بارك الله فيك. ونقول لك فرصة سعيدة. انت شوف افتخر لي بهذه السيده. بارك الله فيك. بارك الله فيك. جميع الله الميادين، يسلمك انت. الرجله ولا الاخوه الله يسلمك. ولا العلاقات الله يحفظك. ولا الانجازات ولا لا في الله الجمعوي ولا في الميدان الله الفني ولا يحفظك، بارك الله فيك، الله يسلمك. برافو عليك. فرصة سعيدة سي الله قلعي. يصلحك. بارك الله عليك. فرصة سعيده، الله يحفظك، بارك الله فيك. واش غادي يقول؟ مشيت الباكير. شوف. غادي يقول مشيت الباكير. ها هي وجده. هذا الحوت راهم غادي يوكلوهم الجزار. ياك. راهم غادي يديرهم فيلاج كلوش، يقولوا ربما غادي تنتقل هذه المجزرة حدا هما اللي سوق يوكلوا هذا. حدا l'abattoir حي كلوش، تما غادي تكون هي وصحاب الحوت. هذا هو البرنامج، غادي يديهم صحاب الحوت عاد يعاود لهادي شي، هذا الشيء غادي من هنا السي قريش راك حافظ الدروب السيدي. لا، هنا السوق ديال اللي يبيعوا الكوش، يبيعوا الطلامات، يبيعوا، بكري كانوا يبيعوا الطلامط، حنا كنقولوا الطلامط. اللي عودهم دابا الكوش، عودهم الكوش، كانوا يبيعوا الطلامط هنايا وداك الشيء ديال الجلالاب. دابا تطورت التجاره. الدرب ما نعقلش عليها انا. دابا كما كتشوف الان وجده في المنطقة الشرقية معروفين بالناير. الناير هادو كيبيعوا داك الشيء ديال القوقه. هاد الشهر هذا. كاع، نعم. الكعك، الزلابيه. هذه باب سيدي عبد الوهاب اللي كانوا يعرضوا فيها الرؤوس هنا من يعدموا سابقا. هنا كانوا يرقوا الرؤوس. كانوا يعرضوهم هنا. سبحان اختي. المنطقة هي كانت مدينة، من تجي مور العصر كيتبلعوا البيبان، وهنا كانت غير ساحة، كانت غير ساحة، دوك اللي يجيو retard كيبقوا على برا تبلع. دابا الآن معروفة بساحة سيدي عبد الوهاب، سعد الوهاب. هذا سوق طنجة جديد. وهذا الشرطة المسجد هنا، علاش الشرطه؟ هذا مسجد بناه احد المحسنين، هو اللي بناه. وهذه ساحة تستغل الحلاقي، حلاقي سابقا كيديروا حلاقي هنايا، كيديروا فيها الحلاقي. الان اذا راك لاحظت ملي جيت في الصيف ما تجبرش هنا، دابا تنقات، يعني القدوم ديال الوالي الجديد، التعليمات ديالو، الساحة ولات فعلا ساحة كما كان سابقا، ساحة فقط الحلاقي والاخر كان واحد الوقيته هنا مثلا. تنقات بزاف، فرق كبير. دابا المسجد هذا مسجد بنى احد المحسنين، هو راهم يديروا l'entretien ديالو. المسجد زوين هذا صراحه. ده محسن هو اللي بناه. ايه يا وجده. من هنا الطريق تدينا لسوق مليار، سوق القدس، سوق الفلاح اللي تم التحويل ديالو للسوق المهيكل، وتدينا هاد الشارع الفاسي يدينا الحي ديال ظهر المحل لازاري. كان وجده ما تبدلتش بزاف صراحه. دابا عندهم واحد le point noir هنا، هذا كيدير مسجد مع الحيط حاط noir. الله يهديهم وصافي. جاء مسجد هذا كيدير رجلو على الحيط. عندهم هاد النقطة سوداء la circulation. دابا غيفكروا واش يديروا شي ممر souterrain، هذا هو الحل ديالهم. نقطعوا ولا نستناو؟ تاع هنا يخدم صاحب راه directeur d'agence. فين كنتواجدوا الان؟ وجدوا الان سوق القدس، القدس اللي تجارة متنوعة. هواتف النقاله. هواتف النقالة، السوايع، الكسوة، كلشي موجود. les tailleurs، كلشي موجود، كسوة بال، ايوا. Les PC, les télévisions. مرحب سيدي عبد الوهاب، الاصل ديالو كانت مدرسه. كانت في الاصل مدرسه هذه. مدرسه مولاي الحسن. مدرسه مولاي الحسن كان فيها تعليم ابتدائي عمومي، التعليم العام، ولكن سابقا كانت école de bâtiment. سابقا يعني dans le temps كانت école de bâtiment، كانت بحال يعني مؤسسة تقنيه. من بعد تحولت مدرسه ابتدائية عموميه مولاي الحسن. الوقيته اللي خداو باش بناو هذا سوق طنجه، حولوه من السوق القديم، هدموا ديك المؤسسة دارهم فيها يعني حوانت. ملي ولاو السوق الجديد ردوها parking، parking souterrain. هاد الطريق تدينا البودير. البودير تا هو من الاحياء القديمة ديال مدينة وجده. نقطعوا من الاحسن ياك. وهذا ال parking زعما دار شويه، لا خد شوية الضغط هنايا. هذا سوق طنجة من حولوه ردوه هنا ياك. ردوه هنايا. سوق الخضر كان من الجهة الاخرى، هو هذا هو حولوه هنايا. دابا الداخل كان سوق الخضر، ال marché اللي كان هنا ديال الخضرة ردوه هنا في الجناح الجديد. انا وجده كنقول مازال ما عطاونا حقها نيشان. وجده في واحد وجده بامكان الوقيته كان واحد الوقيته عرفت حيت على انه كانت الزيارة الملكية سيدنا الله ينصرو والله يشافيه، يعني كانت تقريبا 23 زيارة ملكية لمدينة وجده، كان عطاها سيدنا واحد القيمة كبيرة، اهتمام كبير. ومن خلال الزيارة ديالو بطبيعة الحال نشأوا مجموعة من الاشياء، كليه الطب، المدينة تحولت لواحد الجمالية تقريبا مع السعيديه اللي داروا لها يعني الازدواجيه ديال التاريخ، مع l'aéroport، ندير aéroport جديد. لا السنوات الاخيرة عرفت واحد الاهمال، عرفت واحد الاهمال. هذا الاهمال ادى لمجموعة ديال الاتلافات، اتلافات في الساحة العمومية، في الجمالية ديال المدينة. ولكن الان مع الوالي الجديد كاين واحد الانطلاقة جديدة. والدليل على هذه الانطلاقة الجديده، هذه القصة تقريبا هذه 6 سنين ما تخدمش. دابا الوالي ملي جا الجديد حاول باش كاع الخصات اللي كانوا سامحين فيهم طلبهم كل جمالية المدينة بصراحه. هي طريق مسدود. تاريخ سابقا كانت تسمى ب ما نزل شوف المشي. كانت هنا كلها عبارة على des gros، يعني حوانت ديال الجمله، الفرينة فيهم، الزيت، à gauche à droite، ومنا كيجيو يتسوقوا دوك التجار الصغار. اليوم تقريبا المحلات تغيروا، ما بقاش ديك الثقافة ديال دوك les marchés ديال الحوانت gros. دابا راهم ولاو يبيعوا فيهم الكسوه، دوك المستلزمات ديال الاعراس. هذا بين المعالم المهمة في مدينة وجده. مسجد البلديه، ومن بعد ملي بناو كان فيه حمام، قلعوه وداروه مسجد اسمه عمر بن عبد العزيز. هذه ساحة 20 غشت هي رمز ديال النضال في مدينة وجده إبان يعني الحماية الفرنسيه. هنا كانوا المناضلين ديال وجده الابان. سمت هذه الساحة ساحة 20 غشت، وتذكرنا بطبيعة الحال بالاحتفال بذكرى ثورة الملك والشعب. الشعب. هذه الجماعة الحضرية وجده. ومن لا يعرفها، شحال قال لي زينة هنا. ايوا هنا كان حمام وكان دوك les jeux pour les enfants يجيبهم والديهم. واش نجيبوا الورد ولا؟ ها. نجيبوا الورد دابا ولا شنو؟ وفي الاخر كيقول لهم انا. دابا الحلزون فوق حجاره، دابا الحلزون فوق حجاره. زيد كمل، من اين اتى؟ يحملوا زهرة. يحمل داره. الله يرضي عليك. شوفوا من هيك، شوفوا من هيك. شوفوا برا. اللي عامر هنا بزاف، نمشيو نبدلو، عامرة بزاف، نمشيو لباهي، عامرة عامرة. السلام عليكم. اليوم معنا الورد ونمشيو للباهي. واه. هو صاحبك فرد ثلاثي. اهلا. هذا خوه. سيدي صاحبي، الله يسلمك. كان يمكن اسمه هذا ولدي من المانيا. وين نقول لك انا ولدي فليك، عندك تقول لك العاطفة ولا؟ حتى هو كان معنا في الاتحاد، مناضل كبير وعاون خوه، بارك الله في النقابه، في الحزب. احنا غاديين مع المدينة قديمة وانا نهضر شكون الغالي خلعي مسكين وبقى يهضروا على المدينة قديمة وكذا. لا لا، عمرها. كنت انا هذيك كنت عنده يومين. الله يسلمك. رضي عليهم بزاف. لا، راضيين عليك. ورضي علينا كاملين. لا لا، ست علاتي، والله لا عزيز عليا والله. بارك الله فيك، فرصة سعيدة. الله يسلمك، الله يسلمك، بارك الله فيك. علاش انا الباهية تعجبني؟ السقوريش بغا يشري الورد. كان واحد le cousin ديالي اليوم عنده la soutenance، تبارك الله عليه، غادي يتخرج دكتور. ايوا نديرو شوية الورد ان شاء الله باذن الله باش نمشيو عنده يوم العشيه. Oui، السلام عليكم. ماشي مشكل نصور؟ صوروا، صوروا. حتى شي واحد هنا. هذاك مزيان. هذا يجي la soutenance. Bien sûr، ما يجيش، c'est un petit geste. هذا شحال ولدي هذا؟ كاين واحد الورقة الملك ديال مبروك مبروك، احسن له غير 60 اصاحبي. والله انا قاعد عارف، خلي غير ما كاينش. ايوا راني وليت قلت نولي، bien sûr. ايوا ديال 60، ديال 60. والله ما ندير 10 درهم فيها، هاي السلاخه ولا 10 درهم بلا الوسط، شحال هذا؟ وهذا لمن هذا؟ هذاك خطابه. زوين. فين عندكم محل الصديق؟ نعم. سميتو هاد المحل؟ فين عندكم هاد البلاصة هادي؟ لا، marché couvert. Marché couvert. اللي بغى يجي عندكم كيدير يجي عندكم؟ إيه، معروف marché couvert. Marché couvert، صحاب الورد. واه. سميت المحل؟ Fleur Paris. Fleur Paris. الله يسخر. حتى هذا زوين هذا. Fleur Paris، marché couvert. Oui. دابا رجاء تشوف هذا الفيديو هذا تقول لك راه غير قول تمشي يخطب الانوار. اقول لها اخويا، هضر معاها في الكاميرا، قول لها انت شو غير la soutenance. هذا bouquet de fleurs غادي نهديوه للسي اشرف ولد اختي ولد أخت محمد، غادي يدير la soutenance ديال الدكتوراه ديالو في الطب ان شاء الله. ان شاء الله. اليوم مع 5، الله يوفقه. كتشوفي الورد صحاب شو الخطبة ولا ما كاين والو، شوف غير la soutenance تدخل في الدنيا خاوية ان شاء الله. هادشي اللي كاين. يا الشارع يا الشارع، الكوميساريه، يا حسرة. Much, much later. 06 24. درنا دوك الطيحان. شحال كيدير 6 ولا كيدير؟ شكون اللي يحسن؟ ندير جوج جوج. دير زوج زوج. عزيز، صافي مليح. ندوقوهم كي دايرين بعدا. ديروا مع هذاك الدجاج هذاك. صوروا شوية هذا شحال. 06 24 66 40 09. ديروا مع الدجاج، مع الدجاج. على سي جواد، يلا يلا. قوليش انا غندير عافية، مرحبا. سي جواد، ما راكش تتبعني في اليوتيوب ياك؟ عزيز. ما راكش متبعني في اليوتيوب؟ ايوا ما قالهاكش السي قريش؟ هذه ماشي اسيدي. كيف انا نديرو لك دابا الاشهار باطل، استاهل السي جواد، غنديرو لك الاشهار باطل اسيدي، ماشي مشكل. يلا سير، لا تهلا فينا اسيدي، يلا. انا كيما هاد البوده غنفتحها غنخيها. صافي، الله شي بركه، تنولي ان شاء الله. مرحبا، الله ياك، وقع جيت بعدا. جيتو البارح. على سلامتك. الله يسلمك. الابن ديالك السي قريش، والله الله الله، هذا خويا الصغير. قلنا فين جاي المحل اصاحبي؟ Route Casa. Route Casa ياك؟ غنصور لهم اسيدي باش الناس يعرفوا صورة المحل هذا، Route Casa، متجر جواد. اللي خصو les fruits يجي لهنا. تهلا فيكم الشاف، كيسماك الله بعد؟ هشام. سي هشام يتهلا فيكم. Later. تحية سمسم. هو يبغى تفتح سخون يا تفضل. Next day. Le menu du jour. Le menu du jour aujourd'hui، كما راك تشوف على الطاوله، كاين اليوم درنا الهرقمه، هذه كانت الرغبة ديالك، الهرقمه اللي جبنا يعني كرعين. كرعين على السي جواد، ال boucher ديالنا préféré، وكاين des salades. بارك الله فيك. مناضه، وكاين dessert دائما التفاح وكليمونتين. شكراً. إذن مرحبا بك. بارك الله فيك. اليوم bon appétit. بسم الله. اخوان، السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واحد التحميمه تحميمنا، تحميمه زوينه. دابا راني في حي بودير، كنشوف الجد ديالي شويه، نجلس مع جدي شويه، نشرب معاه كويس اتاي. دابا العصر راه ودن، نمشيو نجلسو معاه شويه، حيت خصيصا هاد الحمام هنا قريب باش نجيو نجلس معاه شويه. اصحاب وجده دابا غادي يعرفوا هذا المحل هذا. هذا بودير، بودير من لا يعرفه. الاخوان بقاو معنا. واش عندي حاجه؟ السلام عليكم. السلام. اهلا وسهلا. فك الله عليك. على سلامتك. الله يسلمك. كي داير؟ بخير. شفت على رجليك؟ على رجليا. لا. والله على رجليا. لا زين. لا مشيت تحممت، كنت في الحمام. يا بصحة. الله يعطيك الصحة. اش الحمام فين؟ هذا حدا الإذاعة. يعني قلت باش نجي نجلس معاك شوية باش نقرب لك شوية. مرحبا مرحبا. ça va بخير مزيان؟ كي داير؟ هانية؟ صحتك لاباس؟ الحمد لله. هانية؟ واش كاين شي كورة ولا؟ كاين شي كورة؟ الله خير. ياك؟ يا الله. 3 hours later. وريش الوجهة ديالنا؟ الوجهة ديالنا الآن مسرح محمد السادس لمشاهدة فيلم، يعني فيلم رائع شاهدته أنا بالمهرجان الوطني للفيلم بطنجة. بطبيعة الحال الجمعية ديالنا سينما غراب هي اللي كتنظم هذا الفيلم، هذا النشاط. les invitations كاينين موجودين، ندخلوا حنا. تعرف باباك معروف، هي الجمعية. انت هو الكل في الكل صافي. انا نائب رئيس الجمعية. تبارك الله ما شاء الله. واذا الفيلم غادي يكون عنده l'avant-projet، عندك هاد l'avant-projet طاير، غادي يلعب اول مرة في وجده، عاد يدخل القاعات السينمائية. c'est une avant-première. واه l'avant-première. l'avant-première. تبقى تغلط ولا طاكسي طاكسي طاكسي. ها هو ها هو ها هو. السلام عليكم. عرفتوا الروبورتاج من مدريد مع مراسلنا محمد. تعطلت علينا اخويا، تعطلت علينا، بقينا نستناوك، عيطنا في التليفون ما جاوبتناش. علاش يجاوب ما علاش مالو؟ كي صرات لك؟ تهولنا عليك، بقينا نتسناوك الغدا قبيلة ما جيتش. ياك يا اخويا، اش اخبارنا؟ عندك جوج نوامر كاع. وحده من المغرب لهيه وحده من المغرب لهنا. ايوا استنى شنو نقول لك؟ المهم سندك ما قالها لي وصافي. شوف ماشي ديال البنية الصغيرة من هنا دارها ومنا يجي هذا الشيء مولا موطو يرميها له. بالك ملي وجده ولات سبيطار العملاء كبير. واه صاحبي. على بالك؟ على بالي وعلى بالك. بحفل التكريمي المقيم في 8 يناير بفالنسيا تمامات شهادات تقدير للفرق. oui استاذ محترم، كي داير؟ هذا الشيء تمام. وهذا كاع ما نلقاوش يبقى يدور فين ذاك النهار. انا بخير ça va. هذا الولد. شرفينا شرفينا، اهلا وسهلا. الله يجزيك احسن من باك اوليدي. كبرت اوليدي. ها هو جا يسمع قلت له ما تجيش غتفرج واحد الفيلم. الله يحفظك، مرحبا بك مرحبا بك. انا سي d'accord. انا كي داير لاباس؟ السلام عليكم. السلام عليكم. مزيان. الظلمة. لا تيشعل الدور نشوفهم نروح اجي. شفت كامل هذاك هو المخرج. واش la place réservée ولا؟ لا ما دارتش réservée، كارف هذا. غنبقى فيها بعضنا بلاتي. وكاين les salles ديال les ateliers ديال يدخلوا بلاصة العروض احسن. الولد. اهلا. صغير. الالمان. الالمان. تبارك الله عليك. Ça va، بخير، لاباس عليك؟ هادشي السي عيسى هو اللي غيتكرس في هذا الفيلم هذا. Ça va شي لاباس، مرحبا بكم السي. تبارك الله عليكم. كنا في جينا في النهار مع السبعة دور بك كاع المركز. غادي يمشي نهار السبت غير اليوم اخر ان شاء الله. شوف بعد القاعة وشوف. Ça va، مزيان، كيف دايرة؟